هو المشكل الوحيد ديالك مع راجلك، لانه في الاول بغيتي ديري التكميم وجمعتي ال dossier ديال التكميم ومشيتي عند الدكتور اللي كاين في المعارف، وحتى بغيتي تدخلي ديري التكميم وما خلاكش ونوضتي معاه قيامه، وجيتي كتعيطي لي انا وكتعاودي لي وكتشكي وكتقولي لي داير الفعل ما خلانيش ندير التكميم، وبقيتي كتقلبي له على السبيبات. قلتي لي انا غندير له السبيبات باش غادي نخوي باش نمشي ندير داكشي اللي باغا ندير. وفعلا داكشي اللي درتي، ومشيتي عند سناء شيك شوب، وسناء اللي داتك عند الطبيب، سناء اللي داتك عند الطبيب وداتك لل clinique ودرتي العملية، دار لك الشفط وقطع لك الكرش وزاد لك في اللور ودار لك كل شيء، ومازال الطبيب لدابا لان كيسالك الاعلان، ما درتيلوش الاعلان ديالو وخلصتي 2 المليون. وإلا كان كلامي على غلط انا كنقول لك من هنا سيري دعيني دعيني ما ترحميني.